السلام عليكم، شلون شباب؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. فيديو اليوم طبعا فيديو مختلف عن فيديوهات القناة. مثل ما شفتم بالعنوان، الصورة المصغرة، موعد رمضان 2025. ان شاء الله راح نبلغكم شهر رمضان 2025. واكو حديث يقول: من بلغ شهر رمضان حرمت عليه النار، والله يحرمنا من نار جهنم. صلوا على محمد وآل محمد. خلونا نبلش بالفيديو. قبل لا نبلش خلونا لايك واشتراك بالقناة، وبس والله مشاهدة ممتعة. اول شيء شهر رمضان يكون يعني بين الصيف وبين الشتاء، يعني ربيع هيك، يعني بين الصيف وبين الشتاء. اول ايام رمضان الكريم 2025 راح يكون 1/3/2025 يوم السبت، يوم السبت 2025 شهر الثالث يوم 1، اول يوم شهر الثالث. يعني تقريبا باقي له رمضان، تقريبا باقي له 20 يوم هيك رمضان. وان شاء الله الله يتم علينا بالخير وبالسعادة وبالبركة، والله يساعد كل فقير ان شاء الله، ما حد يجوع، ما حد يعطش هذا رمضان يعني، والله يساعد الفقير. اقولها مرة ثانية، وربي يسعدكم، وربي ان شاء الله يقبل صيامكم. وهذا كان موعد رمضان قلنا لكم عليه سابقا، يوم السبت الشهر الثالث أول يوم، يوم 1 2025. وبس والله هنا انتهى الفيديو. لا تنسون تخلونا لايك واشتراك في القناة، تعليق حلو حفزونا نستمر. وبس والله مشاهدة ممتعة عشان اغير الفيديو يعني. بس والله انتظرونا بمقاطع جاية، مقاطع اقوى، نسوي سلاسل برمضان ان شاء الله، سلسلة فيكتور. بس والله انتظرونا بمقاطع جاية.